صباح الخير، فيديو جديد. صحيت اليوم كثير بكير، امبارح نمت كثير متأخر، فصحيان نعسان بشكل يعني extra. اليوم لسه ما فطرت، مش عبالي افطر حاليا، فراح اشوف امتى راح افطر. راح ابلش شغل دغري وبصور لكم شو بصير معي اليوم ان شاء الله. حزروا مين معي. You have a problem in your eyes or something؟ لساته عم يغمز يا شباب، معلق. Hi guys. جاي على السوبر ماركت عشان اخر شي اخذ بندوراي وخياراي. طبعا هون عندي بالسوبر ماركت في كثير منتجات غريبة لهيك، فاذا بدكم يعني اعمل تجربة للشيبسات اكتبوا لي بالتعليقات. Banana chips، fish crackers. هلا اكلت اول وجبة بس نسيت اصور يا شباب. هلا بعد نص ساعة طالع على البيت، رح اضب اغراضي وسلم شكاكيني وامشي. طبعا اليوم المفروض انه انا عندي ظهر، حتى انا ما كنت اجي على النادي كثير نعسان، امبارح نمت غير 3-4 ساعات. بدي اجي على النادي العب اليوم cardio، تقريبا راح العب نص ساعة 45 دقيقة، بس خلص cardio بشوفكم ان شاء الله. صباح الخير يا شباب، هلا وصلت على الشغل. يا جماعة الخير حبايب، الروتين صاير عم يتكرر تمام، بس حاليا الوضع صعب شوي، يعني ما في إمكانية تطور، بس أنا عم بحاول إنه فيديو قابل للمشاهدة قدر الإمكان، يعني يكون فيديو حلو بضحك مشان يغطي على التكرار، عرفتوا كيف؟ لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتدعموني مشان نصير نطور محتوى سوا ونوصل لأماكن أحسن من هيك بكتير، واترك الشغل كمان. Still loading. شباب رايح على الصلاة هلا، أول مرة بروح على الصلاة من 6 سنين. عاد ليش ما بتصلي جمعة؟ كافر. شباب الشمس بتشوي يعني هيك تنشوى. شباب عادي قرر يدفعنا، طلبنا تكة فعادي راح يدفعنا حقها يا شباب. ادفع ادفع يلا. ليك؟ ادفع بدي أكل. هي نحن اهل الكرم والجود. يا شباب ليش عم توزنوا يعني؟ انا الدافع. شباب. حاليا بالشغل تمام، بس نعسان كر اخذ قيلولة هون بالشغل. والله بدي قيلولة، ليش كذب؟ عم بكذب ولا عم بمزح؟ جد قيلولة. ساعة ونص ترجع البيت. اليوم ما راح اروح على النادي، اليوم off، كل يوم صاير off شكله. يا شباب نزلت هلا الجزء السابع، فلحد الان انا صار لي ملتزم اسبوع، فيعني ان شاء الله انا راح اكمل 30 يوم، بعدين راح اصير انزل افكار جديدة من ال shorts. شباب بلشت بمسلسل هندي، اسمعوا كيف بيحكوا. شباب انا حاليا بالشغل بس مشغول شوي، ما كثير عم بقدر اصور، فاتوقع هذا اليوم راح يكون هيك بيض كمان مثل امبارح. نحن مع لوكاس المنجعي. What you do يعني؟ يا شباب عادل بده يترك الشغل، فلوكاس بده يبكي. لوكاس don't cry okay؟ هلا وصلت على الغرفة، راح صلي، بعدها بعد شي نص ساعة راح اروح على النادي. طبعا يا شباب هلا رايح على النادي، لبست. طبعا هلا بدنا نحمي. على اساس انا محنك وعم بستعمل هي، فيني على فكرة استعمل هي، بس انا محنك. طبعا يا شباب للي ما بيعرف، طبعا رفيقي عادل هو من 10 سنين تمام، فهلا بده يترك الشغل وراح يسافر على سنة. فانا من اول ما جيت على الامارات جينا سوا، يعني كنا انا وياه عايشين بتركيا 10 سنين، بعدين قررنا نرجع الامارات سوا. انا كنت بالسعودية، اشتغلنا سوا، حتى يعني عايشين مع بعض. فهلا هو راح يترك الشغل، يعني الاسبوع الجاي راح يترك الشغل. يعني الموضوع شوي صعب من ناحية اني ارجع اتأقلم لحالي، فيعني اشتركوا بالقناة عشان ما اضل لحالي، عشان تضلوا معي. هذا تمرين كتاف خلفي يا شباب. فالموضوع شوي صعب من ناحية اني ارجع لحالي، يعني انا already لحالي، بس انه هو كان معي هون، فبس هيك يعني حبيت شارككم بالموضوع. جيت العب cardio هلا، يلا خلصت cardio، اشوفكم بالبيت. نص. صاير البروتين اللي عم باخده بشكل عام صاير قليل. انا عندي بروتين فصار لي فترة ما بستعمله، فان شاء الله من بكره حرجع استعمله. هلا رح اخذ اوميجا 3 و scoop creatine. طبعا خير يا شباب، وصلت على الشغل. هاي فطوري يا شباب، افطاري. يا توب حرام. ايه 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 تمام، يلا bye. صور معي. اليوم عنا محتوى ان شاء الله تعالى حافل. رح اروح انام عند عادل، بكرة اجازة، فبكرة رح نروح على مشوار كثير قوي، رح اترك لكم اياه مفاجأة بتشوفوه باخر الفيديو. فلازم هيك عشان تضلوا بالفيديو عم تتفرجوا غصب عنكم، ما تعملوا هيك كبسات كثيرة وتعملوا skip و15 ثواني. بشوفك انا هلا، رح اعطيك 10 ثواني مشان تشترك، فرح استناك. يلا اشتركت؟ لا طيب ماشي. فاليوم على الاغلب رح اعمل وجبة هيك خفيفة بالهون. انا حاليا اللي عم بعمله لا يعبر عني بشكل كامل، يعني بعبر عني بشكل 15% بس عن قدراتي بالمحتوى. حاليا انا بالروتين اليومي، روتين اليومي الزبالة. طبعا بحب وجه تحية لجميع المتابعين اللي تابعوني واللي حاسيني انه انا رح اصير مشهور. شكرا لاحساسكم، احساسكم يقدر. يا شباب على الاغلب عادل مسافر اخر الشهر او يعني ما بعرف امتى. يروح يسافر يعني عادل اذا بتشوف الفيديو سافر يلا حفظ. شباب هلا بدي اعمل مقلب بشيف حفصة، الشيبس فاضي فرح اقول لك اياه شيف حفصة. يلا يا شباب شيف حفصة بدها تجرب. مقلب مقلب سلطة. شو تسوي؟ شباب هاي الاكل كثير صحي. فقير. شوف يا شباب هذا بيعمل لحمة وانا عم باكل دجاج. فقير. والشعرية يا شباب حقها 14 درهم، يعني لحمة كلاب شعري. بدنا نعمل taste test مع رز بسمتي. بسمتي ولا ضحكتي؟ حاجة ترجع لورا كثير، عم ترجع لورا. ولا ولا قال شوي شوي دجاج. في مع عادل لحمة. انا انت تعرفني يعني احب الدجاج اكثر من اللحم. انا برايي انه لا ما تحبي. الشباب عادل عم يسرق افراد من المحل. الشباب يوسف سارق بندورة والخس من المحل. طعمة. يا شباب انا هنا صار عندي محتوى ببلاش. هي لحمة عادل، لحمته العادل هي تمام. عملوا لو كنا اجانب كانوا فهموه غلط انه لحمته فم. This is عادل's meat. خلينا نجربه، اللحمة من السودان. فانت واحد سوداني. Hell no, man. What the fuck? طبعا اخواننا بالسودان انا بحبكم. هاي مرحبا، شو اخباركم؟ ليش اصلا ليش التليفون يعني؟ جوسي ما؟ لا رجع عيدها بصوت عالي. قال لي ايه شو قال لك؟ كلهم بدهم يعرفوا شو قال لك. شو قال لك؟ قال لي بعد ما تسكر الفيديو بقول لك. طب لا انت فقير تاكل دجاج وانا غني باكل لحمة. يا لهوي. يلا شيف حفصة طفيت الفيديو قولي لنا شو قال لك. قال لي انه الورد جاب له كآبة. مين هذا؟ واحد. يا شو عازمني اليوم عندكم على الغداء؟ انت مو عم تاكل لحمه وانا عم باكل دجاج؟ حتى كثير في معك مصاري، فشو عازمنا اليوم عندكم بالبيت؟ عزمك على دجاج. انت لسه عم تستعرض؟ يا شباب كنا عندنا قناة بلق انا ويوسف. يا شباب هي القناة كنا انا ويوسف مع بعض 2021 2021 فوق ال 60 فيديو، بس ما كنتوا تدعمونا. ليش ما كنتوا تدعمونا؟ بس اوصل ل 100,000 رح اورجيكم اخر فيديو نزلناه بالقناة انا وعادل. Say something. شباب عادل بده يلعب هلا، تعالوا نلعب مع عادل. يلا. ايه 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 ايه. تيم وين ال gluten free بسكويتات؟ ما في شيء بلا free gluten. شو بتحب توجه كلمة للمتابعين؟ كثير بحبوك المتابعين طلعوا. شباب احذروا شو طلبت اكل هلا، مو جحا غلط. يا شو هاد؟ ليش هيك مزيته؟ تحدي 30 يوم، ليكو تحدي 30 يوم. طبعا البطاطا مزيته كمان. السندويشة بالمنيو، هلا بحط لكم صورتها، شوفوا حجمها كيف اجت. بدي نام، فاحزروا مين رح ينام جنبي اليوم. صباح الخير شباب، شوفكم بكره. قول لهم مرحبا للمتابعين. طبعا للاسف بلشت حملة الغاء المتابعة عن مشاهير دبي، فانا لسه ما صرت، بس انا بالشارقة يعني وضع سليم لسه. طب عادل عم يعملنا فطور عادل. تيم حبيبي ما شبعت؟ كنا يا شباب لا طالعين عم نعدي على المسبح بعد شوي. رايحين على المسبح يا شباب. هذا تيم تعرفوه صح؟ جينا على المسبح. شو هذا المسبح شاخين فيه اولاد. حركة الدلفين، حركة الدلفين. شو شوفوا هذا. تعالوا نروح عند عادل. طب بس ما فتحوا الارباح، ما فيني بدل التليفون، جايبه بالاقساط التليفون. تعال عادل تعال، تعالوا نتصور صورة المقطع. يا شباب هلا خلصنا سباحة. هلا رجعنا على البيت يا شباب بعد السباحة. شوفوا هذا حمود سكين بطيخ، حمود سكين، حمود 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 سكين، حمود حمود. مرحبا يا شباب، بدي اعرفكم هلا على شخص جديد. قديش عمرك؟ 19. طب علي صوتك. 19 19. شو هواياتك بالحياة؟ باكل وانام اسهر. تمام، هذا هو محمد شباب. اتمنى تكونوا انبسطتوا بمعرفتكم بمحمد. يا شباب هلا جبنا اكل، تمام، رح ناكل كلياتنا هيك بنحب بعض نحن. هاي شوربة محمد. وبس يا شباب، بيكون هيك انتهى الفيديو. لا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا جرس التنبيهات. فهلا راح انام لانه نعسان وتعبان. بشوفكم بالفيديو الجاي، bye.